رجعت لكم تاني وجايه لكم بقى النهارده بوصفه. ربنا يشفي كل مريض. وصفه حلوه جدا جدا، بترفع جهاز المناعه. واي حد عنده كحه، الم في صدره، درجه حراره مرتفعه، ضيق في التنفس وارتفاع درجه حراره. اي حد عنده الاعراض دي او الم في الصدر والسعال، الوصفة دي جميلة جدا جدا، وبإذن الله هتديكي نتيجة من أول استخدام ليها. ويعني أنا برجو من الناس كلها إن كل اللي يشوف الفيديو يشيره على أوسع نطاق ويعمل لايك علشان أكبر عدد من الناس يشوف الفيديو ده ويستفاد منه. ونبتدي بقى علشان ما اطولش عليكم. اول حاجة هنجيب القرنفل المسمار. القرنفل المسمار ده موجود في كل الدنيا، في كل البلاد العربية موجود القرنفل المسمار ده. فاحنا هنعمل ايه بقى؟ هنجيب كوباية مية بس تكون مغلية، وهنجيب القرنفل المسمار ده ونطحنه في المطحنة يبقى بالمنظر ده اهو. هناخد منه معلقة صغيرة بس تبقى مليانة كده، معلقة صغيرة. وايه كمان؟ الليمون بتاعنا ده هناخد الليمون الاخضر، يعني ما تجيبيش ليمون اصفر، لازم الليمون الاخضر ده عشان باذن الله بيبقى مفيد اكتر من الاصفر. هناخد 2 متوسطين. هقولك الكبار هياخدوا قد ايه منه والصغيرين هياخدوا قد ايه، يعني الكمية المقدار بتاع القرنفل، عشان الصغيرين ما ينفعوش ياخدوا نفس المقدار بتاعنا اهو. ونقلبه بقى كويس اهو. بعد ما قلبناه، بصي مش لازم تحسي بكل الاعراض دي علشان تاخدي المشروب ده. يعني حسيتي بصداع في دماغك، تاخديه. عطستي، خديه. الم في الصدر، حمى، اي حاجه. بصي اي حاجه، مش لازم ال5 اعراض ولا ال6 اعراض دول عشان تاخدي ليهم المشروب. يعني عرض واحد بس كافي ان انت تاخديه. المشروب ده رائع جدا جدا، وبيقوي جهاز المناعة، وبيديكي باذن الله نتيجة من اول يوم. يعني لو في ضيق في الصدر، باذن الله من اول يوم بتاخدي فيه المشروب ده بتلاقي الدنيا اختلفت. بيحسن لك الدنيا عندك وبيخليكي تتنفسي احسن. للكبار بناخد معلقة صغيرة من القرنفل المطحون وليمونتين. للصغيرين بقى بنعمل ايه؟ بناخد طرف كده بصي على المعلقة، ده للصغيرين. البالغين كلهم والكبار ياخدوا نفس الكمية دي. الصغيرين بتدي طرفة كده على المعلقة مع ليمونة وتديها لهم. هتتاخد ازاي بقى؟ هتتاخد مرة واحدة في اليوم. يعني هتاخدوها مثلا بعد الفطار، بعد الغداء، بعد العشاء، مرة واحدة. وهتتاخد ازاي؟ بتسيبيها كده لحد ما تبقى دافية. يعني ما تشربيهاش سخنة وما تشربيهاش باردة، تشربيها وهي دافية بس. وما تصفيهاش، خليها كده زي ما هي، ما تصفيهاش وهي دافيه روحي شرباها. والله العظيم والله العظيم والله العظيم المشروب ده بيرفع جهاز المناعه جدا جدا، وبيديكي نتيجه حلوه قوي. يعني هقول لك الاعراض تاني. يعني لو عندك زكام او الم في الراس، او ضيق في التنفس، او الم في الصدر، او ارتفاع في درجه الحراره،
كل الاعراض دي تاخدلها. والقرنفل المعروف جدا ان هو رائع وجميل جدا للجهاز التنفسي، حلو قوي قوي وبيدي نتيجة حلوة جدا جدا. القرنفل رائع يعني شفاء بإذن الله. وعايزة دعوة حلوة، وعايزين نشير يا جماعة على قد ما نقدر. اعملي لايك لوجه الله وشيري على قد ما تقدري، واي حد تعرفيه تعبان شيري له الفيديو عشان يستفاد، عشان كل الناس لو اي حد تعبان ربنا يشفي كل مريض باذن الله. واللي عجبه الفيديو يعمل له لايك، واللي لسه ما اشتركش في القناه يشترك ويفعل الجرس عشان يجيله كل جديد. بحبكم ويومكم جميل.